تعالوا نشوف الحالة دي مع بعضينا. الريسيرش جروب حالة statistics بس لذيذة أوي. الريسيرش جروب is studying sickle cell disease in a geographically isolated community of 6,000 people. يبقى التوتال نمبر ايه 6000 ايه نسمة في المكان ده. A genetic analysis is performed on every community member. جميل، ما بيسيبوش حد، كله هيعمل ايه الجينيتك اناليسيس. 6000 واحد، ادي 6000 العينه الى الان اهو حجم الكلي. At the beginning of the year it is determined that 10% are homozygous لهيموجلوبين S and therefore have sickle cell disease. 10% من 6000 يعني 600 واحد عندهم المرض. جميل، يعني التوتال نمبر الى الان 6000 وفي 600 عندهم المرض. جميل. 30% عنده ايه هيتروزايجس، عندهم ميوتنت قليل ومش ما عندهمش ايه ظاهر المرض. Over the course of the year خلال السنه، ما هو الريسيرش ده بياخد وقت. في 100 انفنت اتولدوا 6 لقوهم عندهم الايه المرض. يبقى احنا 6 دي هنضيفها على ال 600 اللي احنا لسه جايبينهم 10% من 6000. بقينا 6000 وايه واضفنا و600 معذره ال 10% واضفنا لهم ايه 6 مواليد. يبقى جميل، 600 زائد 6. ومن ال 80 واحد اللي دايد سنه كان 3 عندهم سيك، يبقى خسرنا ايه 3. لما نيجي نحسب التوتال نمبر هننقص بعد كده 3، ما هم دول توفوا. فيبقى انا عندي 10% من 6000. لما نيجي نحسب المرضى بقى 10% من 6000 يبقى كام 600 وزائد 6. جميل. وبعد كده نقصنا 3 اللي توفوا، 6 المواليد اللي هم عندهم المرض و3 من الايه اللي توفوا عندهم المرض. يبقى هتبقى 603 لما نيجي نفكر فيها التوتال نمبر بتاع الناس اللي عندها المرض. Which of the following is the current prevalence of sickle cell disease في البوبيليشن؟ عشان نحسبها هنشوف كلمة prevalence تعني ايه. دي النمبر of people في السامبل with the disease اللي هو characteristic of interest اللي هي الديزيز، يعني هنا السيكل سيل او الديابيتس هايبرتنشن على حسب ايه انت انترستد في ايه. فهنا السيكل سيل كانت، فالبريفالنس is the number of people in the sample with the disease اللي هو او الكاركترستيك دي اللي انا بدور عليها. فاحنا كانوا 10% من ال 6000 دول 600 عارفين عندهم المرض، واضفنا لهم 6 مواليد ونقصنا منهم 3 اللي توفوا، يبقى بقت كام 603 اهي. على كام؟ واحد يقول لي 6000، اقول له لا 6020 انت ما خدتش بالك. هو هنا قال لك ايه؟ قال لك في خلال السنه دي اتولد ايه لم تاخدوا بالكم اتولد 100 طفل وتوفى 80، يبقى زادوا 20. يبقى هي في نهايه الامر هتبقى 603 على 6020، ودي كانت الايه الاجابه فعلا 603 على 6020. ال 603 جت منين؟ جمعنا ال 10% المرضى والعيال اللي اتولدت جديد عندها المرض كانوا 6، هم قالوها 6، ونقصنا 3 اللي توفوا وعندهم المرض فبقت 603. وفي نفس الوقت هم ما فضلوش ثابتين، ال 6000 زادوا 100 مواليد وتوفى 80، يبقى في النهايه بقوا 6000 وكام و20 اهي. ادي البريفالنس اللي هو التوتال النمبر بتاع الناس المرضى على التوتال نمبر بتاع العينه. 603 عندهم المرض على التوتال نمبر دلوقتي 6000 ايه و20. فايه هذه هي كانت حل ايه المساله الاستاتستكس دي الجميله. السؤال ده بيقول ايه what is the best drug to give in patients with hepatic encephalopathy. هو حاطط فروزامايد. طبعا بنخاف فروزامايد بيعمل هايبوكاليميا وممكن ياجريفيت الانكفالوباثي لان الجلوكوز دخوله في البرين محتاج ايه بوتاسيوم. اللاكتيلوز طبعا ده ما فيش ايه اشهر منه في موضوعات الهيباتيك انكفالوباثي، يعني في اسئله بتخلص من بدايتها. يعني هو بيقول لي لاكتيلوز، اللاكتيلوز ده من احلى ما يمكن. ليه؟ لانه بيشتغل بطريقه لذيذه وبيقلل انتستينال ابسوربشن والبرودكشن والابسوربشن اوف امونيا. فهو الحقيقه الامونيا ليها دور فعال في الهيباتيك انكفالوباثي، ولذا ففي حالات الهيباتيك انكفالوباثي اللاكتيلوز هو اللي على طول ايه معروف. سيبرو وكل الحاجات التانية ما هيش يعني حاجه خاصه بالهيباتيك انكفالوباثي. الدايوريتيك فروزامايد ممكن ياجريفيتد عشان الهايبوكاليميا، لكن لو هيقول لي هيباتيك انكفالوبسي وحاطط مجموعه حاجات اللاكتيلوز طبعا اوضحهم واشهرهم لانه بيقلل الامونيا برودكشن وابسوربشن ايه في الانتستين ايه كما ذكرنا اللاكتيلوز. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.